كويت 7 €99. المهم اللون ما زوينش، المهم بيض وهاد الغوز هذا. وكاينين عاوتاني هادو جاي منهم بزاف الاشكال. 1,99 €. هذه موان شير، هذه واخا تاخذوها غير بريزونطاسيون ولكن ثقيله جدا. كبيره هنا ولكن ما باين لياش الثمن، المهم هادشي ثقيل سمحوا لي. كاينين هاد 50 سنتيم، هادو سي دي بوجوار ديرو شمعة لداخل فيهم الالوان. كاينين دي بواطون ميتال، كاينين ديفيرون بري ديفيرون موديل. كاينين هادو مثلا الكوزينه اللي كيبغيو هاد الستيل هذا، كاينين فيها جوج صغيره واللي كبر منها بجوج ب 3,49 €. راه كاينه بزاف منها حق نفس اللون. كاين هاد السو دو بلا 1,50 €، فيهم هنايا الخشب الشكل ديالهم زوين. وكاينه هاد لي بول هادو ديال هكا د البوتي داج للوليدات. حتى هذا السوبلا لي بول دايرين 1,75 €. هادو بلاستيك 99 سنتيم. هادي ديال الباستا البنات، شوف هاد حقيقي 2,99 € هذا. شمال الريدوات في الالوان 1,40 €، ما كبارينش دايرين 2,99 €. كاينه في الغوص، كاينه فيهم الالوان. كاين هكا لي بتي ليفر هكا ديال لي زيستوار ديال الوليدات الصغار. انا كنقلب على ديال الطبخ كا بوتيت هيستوار دي نون دو رو، كايي دو كولورياج. المهم كتلقاو دي تروك انتريسون لي زونفون كي سون با شير. كايي دو كولورياج اي موندالا مثلا هذا داير وما كاينش نورمالمون كيدير 4,90 €، لكن الثمن ديال النوز ما عرفتش ما كاتبينش هنايا. شوف بحال هادو الوليدات الصغار دابا دخلوا للمدرسه زوينين. هادو ديال لونا activité créative pour découvrir autrement le programme de l'école. هذا سي très intéressant. الوليدات اللي يلاه العام الاول ديالهم ولا الثاني المدرسه 1,99 € داير. نورمالمون شحال كيدير 6,99 €، كيدير 7 € البنات. بوتاج مارك ديال ليلوش 1,20 €، السيليكون في الغوز في الخضر في الابيض. ها اللينات المهم متاكده هاد الفيديو غتكون طويله، دائما النص كندير فيها الحاله. المهم ما تنساوش دائما لايك. دابا نتوما كتفرجوا فيا واخا ماشي اون ديريكت، غتكون بالنسبه لكم نتوما اون ديريكت، فما تبخلوش عليا بلايك. اخيرا وجدت ما احب. هذا ديال لي سالاد كيدير 5 €، دايرين 99 سنتيم. شوفوا البنات، شوفوا واش فيه التصاور. هذا غادي ناخذو ضروري الشليضات. عاد 5,99 €، شويه خفافين وعندهم اليد الحديد. وكاينه هاد اللولو هذا وليدات الصغار فيه ان بول وطبيسيل هكا وكويس. هادو دايرين 4,49 €. طابي هكا ديفيرون موديل هكا تقدروا ديروه في الكوزينه ولا في الدخله ديال الدار. هكا كاين اللي فيهم ستيل اورينتال، هادو دايرين 2,60 €. ها هما اللوانات ديالهم على 6,99 €، يعني 7 €. هكا كتقريو فيهم الحاجه. هذه كنت كنقلب عليها، هما كاينين منها بزاف. 3,99 €، 24 سنتيمتر. وهذه 28 دايره 4,99 €. كاينه ما يدار اليوم الصراحه. هادي بواطون ميتاليك كاينه بلعه. ميغوار هادو اون كولور كيجيو هكا في لا شومبر ديال البيبي
عرفتش الثمن ديالو هذا 4 € 99. ما غاليش بالنسبه للثمن ديالو. الفوغ الكتريك 57 €. هادي ما بانوش الاثمنه داكشي ثقيله البنات. كاينه السالاديي والكيسان ديالهم كبارين. لي غوطوار شوفوا كيف كيدار في الجناب ديال فوق البوطاجي ديال لافابو. كاينه في الغوز وكاينه في الكري 1,99 €. بحال هكا. نوريكم الكري ها هو. هاد الشبيكات 90 سنتيم 99 سنتيم. غاليين بالنسبه للحجم ديالهم، صغيورين هادو. ديروهم غير الغونجمون في لاصال دو بان اولا في شي تيغوار سورتو. التيغوار يجي مزيانين. كاين هاد لي بسي غوبلي 75 سنتيم. هادو كاينين في اللوينات. المهم لا جات الفيديو طويله البنات غير سمحولي، راني في لا مواتي ديال المغازان. كاينه هاد الترافل بوكس ديال الوليدات الصغار دايره 2,75 €. هادو تقدروا تستعملوهم كافيرين، دايرين 60 سنتيم الواحد. ما كاينش منهم بزاف. هادو كيسان اخرين 50 سنتيم بحال هذا زوينين. الا لقيت بحالهم ناخذو منهم. كاتبين فيهم طاس كابوتشينو، المهم الستيل ديالهم في شكل، دايرين 60 سنتيم. هانتوما كتشوفوا راه منهم بزاف. ساشونج صراحه ما كاينش محسن من الحاجه اللي كتكون سامبل. كاينين هادو البنات، هادو ديال بنات هميزه. هانتوما ديروا فيهم الحرشه اولا هكا لا باتيسري دي غاتو، وفيهم هذيك اللي كتدفعوا بها، دايرين 75 سنتيم. صراحه ما غالياش، انا شاريه غير وحده صغيره ب2 €. هاد لو ليفر دو كويزين 29 €. هانتوما هاد الثمن ديالو ما عرفتوش بشحال غيدوز. الان دوكاس اديسيون ما عرفتوش شحال غيدوز في لاكاس. المهم جو في فوار. ليفر ديال لي زانفون كلوي فيليكس سا سون بون 2,99 €. هو راه كيدير كتر. الكويزين داير له 3,99 €، اون ساشون كو كيدير 19 €. كيدير 19 €. 100% مايس. كيعجبوني انا الكتوبه ديال النوز اللي كيديروا في نوز. مكيكونوش غاليين وكتستافدوا منهم. شحال من شهيوه كنديرهم من هاد الكتوبه هادو. انا كيعجبوني. ربما كاين اللي ما غيعجبوش، حيت انترنت كنلقاو فيه كلشي، ولكن كنلقى فيهم دي غوسيت اللي كيكونوا اونيك. كاينه هاد لافونت ديال هاد ليلوش 3 € الله يخليكم، ولكن ماشي ثقالين بحال القومه دايرين. كاينه هادي سي اون غاب. شحال دايره؟ 1,99 €. ديال هذا البنات اللي قلت لكم 29 € داير 4,99 €. صافي فريمون لو كو. هاد لي بحال ديال ايكيا لي كاشبو ب2,29 € ديال الحديد. وكاينه هاد البريريد هذا هكا الغلاي ماشي براد، داير 5,99 €. هاد لو سيت ديال لي فيغين فيه المعلقات وفيه لي فيغين ب10 € ديال لابيرو. بحال هكا. بواطا تي ديال الخشب 2,50 €. كتحل وكتسد بحال هكا. زوين الشكل ديالها. نكمل واحد الغراف. هادو البنات دائما كنشريهم من نوز. عندي وحده تشقات ليا صغر من هذه شي شويه صراحه. سي دلا سوبر بون كاليتي. دايره 6,99 € ديال السيراميك. هما اللي تندير فيهم لي طارط كيجيوني كيجيو كيطايبين مزيان، كيعجبوني بزاف. هادو هما منهم بزاف هنايا. كاينين هادو ديال السكر
99 سنتيم. هادو ديال السكر. كويزين ووك، عطيت لكم اليوم بلا كويزين لي ليفر دو كويزين. هذا 99 سنتيم. La cuisine du chasseur. La cuisine du canard et de l'oie. صراحة ما غاليينش. هذا خاص la cuisine du riz au pays catalan. هذا فريمون سي ان يعجبني داكشي بالتصاورات. عندهم ايفون فريمون كاينه لو شوا 1.50€. سي دوماج. كاين هاد سميتو ديال التليفون في الالوان والاشكال. ها هما كوفيرك 2.50€. كاين الكبار وكاينين متوسطين بزاف. هادو 1.39€. 3.99€ كمان. فيهم 12. فيهم جوج جوايع، جهه رقيقه وجهه غليظه. 99. هكا البنيتات الصغار. هادو واش دايرين 2.99€. لي جوار ديال الفوت. معنات كاينين هادو ديال الكغاطان 2.99€. كبارين الصراحه، الثمن ديالهم زوين. كاينه هاد الكيسان هادو 99 سنتيم بجوج. هذاك البراد اللي وريتكم ها هو راه كاينه حتى في الاحمر. كاينين هاد لي بونبونيير كاينين في الالوان. انا 2.20€. كاين في الالوان بحال في اكسيون، ولكن ما لقيتش الثمن. ديال الزرابي كل حاجه والثمن ديالها. البريردات هادو 1.50€. هادو 75 سنتيم هكا في الابيض. هاد لي بتيت كوبيل دايرين 30 سنتيم هكا مدورين. ديروا فيهم هكا الكونفيتور الزبده. كاينه هاد لاطاس او فخير اللي مكتوب فيها مور دان برانسيس. هادي دايره 99 سنتيم هكا شي كادو لشي بنيته. لي طابي هادو كل حاجه والثمن ديالها 19€. هادي 7.55€. بوغي كويار كاينين في الالوان. هنا في الاحمر. دي زاكسيسوار دو بروتيكسيون ديال التليفون ب 99 سنتيم. الصراحه ما غاليينش، ولكن كاينه غير ايفون. ها هو جالاكسي. غادي نقلب للقه ديالي. كاين بزاف د الاشكال فيهم الصراحه، الا بغيتوهم غير اجيو. كاينه في الالوان. لي كوبيلون بومبو هاد المعلقات في البريزونطاسيون كيجيو زوينين، دايرين 75 سنتيم. هاد الديكوراسيون اللي كتعلق الطيم ديال البحر فيهم لوف كاينين في الالوان بحال هكا. هادي زوينه كدير 3.50€. كاينين هادو دايرين 99 سنتيم. ويلكم. كاين هذا ديال لا كريم لومبو سورينغ داير 1.20€. ديروا به هكا الكاطو ديال البلاستيك، ماشي شي حاجه زعما شي ماركه، ولكن سا ديبان. ديال لو لي 8.99€. دغاوس 180 في 200. كاينين في اللوينات، في الزرق، في الغوز. هاد الشويبي هذا كاينه في الالوان. حفيظات 8.99€ كبارين، فيهم هكا لو تيم ديال الصيف، وكاين اللي سامبل. انا راك عارف اني هادشي ما غاديش نحتاجو، لان ما عنديش الوليدات. مي كنوريكم نتوما، شوفوا هادي شحال زوينه.
بنيته فيها الاناناس فيها الغوز والكاليتي ديالهم يعني كيبانوا صافا. هنا كاينه بحال دابا هذه النعناع يابس، غير النعناع يابس هو اللي كاين. كونفيتور طفي روج، هاد لا مارك عرفت. وهنايا كاين لوريي اون برونش اللي داير 2 اورو و 59 سي شير كوميم. هذا لو تان كاين مخلطين لو تان اي لوريي. هذا لو تان بوحديتو اون برونش تا هو نفس الثمن، نفس الثمن 2 اورو 89. هانتوما كتشوفوا كلشي بعويناتكم. معليش الا كانت غتجي الفيديو طويله راني غنقسمها على جوج البنات، غيسمحوا ليا. لي فخوي روج بونزاني داير لهم ريدكسيون، هادي 1 اورو 4، وهادي الفوزيلي ولا لي طورتي دايرين 96 سنتيم. هادي بيو بيو كلهم بيو. كاين دي لونتي اميريا اللهجه خلط عليا 99 سنتيم. انا عندي ديك النهار خديتو برودوي ايطاليان. هنا بانت ليا هاد نسكافي هادي شحال دايره، بلاتي نقول لكم الثمن، دايره 2 اورو 49. البرغل 1 اورو 50. كوكو 1 اورو 29. شحال فيه؟ فيه 250 غرام. جوج دو فروي ساك 1 اورو 99 هكا. شحال فيها؟ كابوتشينو ميكس فيها 200 غرام. غري ديال دوكرو 2 اورو 49. كاينه هنا شي حويجه د الحلوى بغيت نوريهم لكم. هنايا هاد الشكلاط، الحبيبات الشكلاط اللي دايره هاد الماركه كتعجبني هادي 59 سنتيم. وكاين السكر فوندون هكا باش كديروا لاباطا السكر، كاينه فيها الالوان. وكاينه هاد الساشي ديال العطريه ديال الفخيطاس كديروها حتى في الساندويتش كتجي زوينه مع الدجاج. وكاينه هادو باش كنزينوا الكاطو لي كيك، كاينه في الاحمر اللون ديالو اون كريم. توجور في الباتيسري كاينين هاد النجيمات هادو اللي دايرين 59 سنتيم، ديرهم هكا الكاب كيك. كاينه هادو الخضر ديالهاش هادو، المهم خضرين. كاين هادو في الالوان اللي وريتكم في الاول. الحبيبات شوكولا بيضاء، ها السكر فوندون عاود. كاينين هادو في الغوز دي كور سي. اوريغانو لي جيل دوش يقدروا يعجبوكم. كاينه فا شحال فيه من امال؟ 450 امال، داير 1 اورو 1 اورو 59. هذا ديال الياغورت. وكاينه هاد الماركه هادي ديال من عند شوارزكوف بيولوجي. هذا سي ان ابري شامبوان، هذا سي ان شامبوان، هذا ابري شامبوان ديال غليس اللي داير 1 اورو 45. هذه فا ديال الرجال اللي دايره 1 اورو و5. هاد الماركه شامبوان ديال الشعر دايره 70 سنتيم، جو بونس المانيا شوارزكوف نيت. لابخي شامبوان ديال شامبوان لابخي شامبوان. كاينين هاد ديال الوليدات الصغار، هاد الشيتات اللي فيهم هكا لي ديسانز انيمي. سوان اللي كيحافظ على اللون ديال الصباغه. هذا شنو هو؟ زيت
كاينين دي بارفان هنايا اللي دايرين 2.99 €. هكا بغيتو تاخذوهم كادو، ما عرفتش البلاد شي حاجه هكا غير على حساب الجيب. بوتي مارسيي 1.99 €. كاينه هاد سانكس هذا زوين 0% داير 3 € و4 سنتيم. بالموليف كوكو باسكو الريحه ديالو زوينه، فيه 500 ml داير 1.90 €. لي غازوار كاين هاد الشامبو نو سي ان جيل دوش حتى هو فيه يطرو و 250 €2.50. الصابون البلدي البنات دائما هذا تلقاه في نوز داير 1.99 €. هادو ديال لا سال دو بان ديال التواليت حاشاكم. هنا في داكشي ديال التنظيف والحمام هذا يمكن فيه خل تفاح، هذا كريمه ريكوري 1.49 €. دوش او كوتيديان تيتروس 2.99 €. هكا البنيتات. كاينه حتى لي كومبليمون اليمونتير. كاينه هاد لا مارك جوفامين ديتيكتور دو لونط ديال القمل، هذا القمل. المهم البنات غادي نسالي هاد الجوله هادي، غادي نسدها لكم هنايا حيت عييت. هادو هما اللي قلت لكم ديال جوفامين البنات، كنشوفهم كيتباعوا في لا فارماسي. تي فير سيتون دو فرومبواز. المهم كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تعجبكم، تشجعوني كما العاده. كما قلت لكم الا كانت طويله بزاف راني غادي نقسمها على جوج، سينو الى الفيديو القادم ان شاء الله. وبسلام عليكم.